يا خويا شوف، جمال بلماضي هذه نعطيك الكلمة الاولى. بلماضي ما خلاواش يخدم، ما خلاواش. بلماضي هذا جاي يخدم من قلبه اخي هكذايا. صاب ديوبا في la fédération، هو يسمى ما حبش يجبد اسماوات، كاين 7 ولا 8 هم عقابو. ما تحبوش انسان يخدم، ما يحبوش الوطن، ما يحبوش العلم تاع الجزائر. هاد الناس هادو راهم يخربوا تما في la fédération ويقول لك حنايا وطني. كيفاش انتوما؟ هذا président تاع la fédération ما يعرفش بالبارون، ما يعرفش. انا نقول ان شاء الله يكمل في الفريق الوطني وما يفشش، هذه هي. يكمل ويروح كيما نقولوا ما يسمعش حتى واحد، ولا يسمع هاد الديوبه ما يبدا ينقص شوية. بلماضي c'est un monsieur، والشعب الجزائري كاع تحبو، امه كاع تحبو، 40 مليون كاع تحبو، وهذا جا يخدم ما جاش هم. لوزتي هي أقراص مطهرة ومرطبة للحلق، تساعد على تخفيف احتقان الحلق والأنف، وبنكهات مختلفة. متوفر في الصيدليات ومحلات بيع المستلزمات الطبية. DMCM المتخصص في استيراد المعدات والمستلزمات الطبية، والموزع الحصري للمنتوجات الصحية لعلامة روزماكس السويسرية. للمزيد من المعلومات اتصل بالرقم التالي أو زر صفحتنا على الفيسبوك.